بالله مني يا مواعيد العمل لا تقربين، أبى ابتعد عن جوك الشايك وعن كثرة غثاك، برتاح من ظغط العمل وأدخل على ظغط السنين وأناقش أسبابه مع نفسي وأفظ الإشتباك. الله يشافيني من الجرح المبين والدفين، والله يطهر ما يقول الفاه تطهير السواك، رجلي تبى الطرقة وقلبي ذاب من زود الحنين، والظرف قاسي والليالي سود والمسرى هلاك، وعيني على المشرق وصدري فاتحه للعابرين، واللي عبر به قال يا طيبك ويا مطيب نباك، ولين فتح باب القصايد والرجال الغانمين، قلت ابشروا بالشاعر اللي صف هذا جنب ذاك، يا مرحبا بالشعر ترحيب الملوك الفاتحين، بالنصر ولا الموت لندقت نواقيس العراك، الشعر يعرف شاعره والضيف له سمن وسمين، وإن كان ضيفه عزوتي يا شعر عانق مستواك، ربعي بني مشراف مروين الرهاف الباتعين، يا كاتب التاريخ عنوان الفخر والعز جاك، لون بهم صفحاتك البيضاء وخلى الحاقدين ما ياردون بكذبهم وحقادهم من فوق ماك، ربعي بني مشراف وإن جاهم نذير المعتدين قالت حوافر خيلهم يا ذيب تبشر في عشاك، ربعي بني مشراف والصملة تحث الصاملين حتى يخلون الجبل من دكهم دكا دكاك، ربعي مشاريف الوفاء والعزم والراي اليقين عقالهم ما يشعرون بضعف حجة وارتباك، ربعي كبار صحونهم والضيف فيهم رحبين من طيبهم صبوا على سمن السمين من العكاك، ربعي على جمع الصفوف وقوها متكاتفين حبل التواصل بينهم ما فيه عقده وانفكاك. الله يبارك جمعنا في كل عام مجددين، هذا هدفنا، باقي التوفيق يا ربي عليك. حمد السناح.